السلام عليكم. هنا دوار تنقليان، جماعة تافينغلت، إقليم تارودانت. هاد الناس تقريبا نقول لكم النص في الدوار مات، شي 32 واحد، الباقي غير العيالات والدراري الصغار. الله يجازيكم بخير، اللي قدر يعاوننا ويساعدنا باي حاجه، الله يجازيكم بخير. الناس تحت الانقاض، الناس محتاجين المساعده، والناس محتاجين الماكله، والناس محتاجين اللي كاين اللي مريض، اللي عنده la tension، اللي عنده القلب، اللي عنده السكر، اللي عنده la goitre. اي واحد قادر يساعد يعاوننا، الله يرحم لكم الوالدين. الاطفال الصغار، كاين اللي عنده الطريبيه محتاجه الحليب. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. ماشي غير الحليب ما ديال الدين. ومحتاجين اللي يجبد لينا الناس، لان هنا الناس ما قادرينش يجبدوا. لا حول ولا قوة الا بالله. بحال هاد البنت عائلتها كلها متوفيه، كلها تحت الانقاض، كلشي. وحتى هاد البنية هادي، حتى هاد البنيه. كنطالبوا، الله يرحم لكم الوالدين، اللي قادر يساعدنا باي حاجه، سواء كانت الماكله، سواء كانت الدواء، سواء كانت الفراش، سواء كانت. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. هاد السيده ماتوا ليها جوج دراري ومهرسه في رجليها هي وولدها. الله يرحم لكم الوالدين. الاخرى طاح الحجر على راجلها، تشتت وخرجوا ليهم صارنو. الله يرحم لكم الوالدين. جميع هاد النساء كاع اللي كتشوفوا، كريور ريبو الكسيبه ماتت. هاد العيالات اللي بقاو بالدراري الصغار، الله يرحم لكم الوالدين. اي واحد قادر يعاون ويساعد، لا بالقليل لا بالكثير، الله يجازيكم بخير. كنتمناو وكنطالبوا من المحسنين يعاونوا ويساعدوا، الله يجازيكم بخير. دوار تنقليان، جماعة تافينغلت، إقليم تارودانت.